اوعى خمسه، التجمع الخامس. انت لسه واقف في الشارع؟ لسه مستني مواصلات؟ يا حبيبي ده نوع جديد من التمثيل اسمه الممثل الشوارعجي. فعلا الممثل يا ابني دي تافهه جدا اللي انت بتعمله ده. لا ده صعب جدا. صعب مين اقعد؟ ده النوع ده صعب. طب ايه اهو ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ راس صدر. سهله يعني. طب اهو اهو. ورا الهرم. ايه دي؟ والله معاه. ايه دي؟ الزاويه الحمراء.